خواتاتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على القناه ديالي. اللي قلت لكم بلي غادي ندير فيديو جديد غادي نشرح فيه مكونات نتاع الحاسوب، مناشي تكون حاسوب باش الناس يعرفوا على الاقل هذيك الاله اللي قدامهم لاش تصلح، وكل مكون فيها لاش يصلح وشنو هو الدور ديالو. كنتمنى باش هذا الدرس هذا يعجبكم، وكنتمنى باش تستافدوا بزاف منه. وقبل ما نبداو نشرحوا المكونات الحاسوب خصنا نتعرفوا على انواع الحواسب اللي كاينين. كما غادي يظهر لكم في الشاشه كاينين ثلاثه انواع الحواسب. كاين الحاسوب نتاع المكتب، كاين حاسوب المتنقل او المحمول، وكاين كذلك كاين هذوك اللوحات الالكترونيه والهواتف النقاله. هما بطبيعه الحال تعتبروا من الحواسب لانهم نفس السيستم ونفس البرانسيب تاعهم تيخدموا كحاسوب. دونك باش نعاودو نبينوهم، كاين حاسوب المكتب، كاين حاسوب متنقل، وكاين اللوحات الالكترونيه كذلك كما تظهر لكم في الصوره. غادي نبداو من النوع نتاع الحاسوب المكتب، واللي هو حاسوب مخصص للمكتب ولا المنزل. يعني ما يمكنناش ننقلوه معنا، ما يمكنناش ناخذوه معنا في اي مكان، لان بحكم الحجم ديالو، بحكم انه تيحتاج بزاف نتاع المكونات اخرى معاه. فحاسوب المكتب هو كما قلت مخصص نحطوه في واحد المكان، كنزودوه بالطاقه الكهربائيه. يعني ما تيكونش فيه باتري باش ممكن نتنقلوا به، وكيتكون كذلك بزاف تاع مكونات اساسيه اللي هي اولها هي الوحده المركزيه، يونيتي سنترال. هاد اليونيتي سنترال هي اللي كتشمل المكونات الاساسيه نتاع الحاسوب، وغادي نشوفوها من بعد. نشوفوا اليونيتي سنترال علاش مناش تتكون. كذلك الشاشه اللي كتوضح لنا الصوره، كتجيب لنا الصوره من اليونيتي سنترال. كذلك لوحه المفاتيح اللي هي كلافيي هي اللي كنعطيو بها مثلا تنقوموا بالتريتمون دو تكست، معالجه النصوص، ولا كنعطيو بها ولا كنديروا بها لي ريشيرش. ولا المهم الكلافي هي هذاك الانترفال دو كومونيكاسيون مع الحاسوب. يعني ممكن نكتبوا النصوص عن طريق الكلافي، ممكن نديروا لي ريشيرش، ممكن المهم كاينين بزاف نتاع استخدامات نتاع الكلافي. وكذلك كاين الفأرة اللي هي لا سوري ماوس. الفأرة هي كذلك متخصصة باش نتنقلوا ما بين الملفات نتاع الحاسوب ديالنا. يعني فاش تنكونوا خدامين بالفأرة، يعني ممكن انني ندخل لاي ملف نحركها كما بغيت، ناخذ الاتجاه اللي بغيت، نحل البروغرام. يعني الفأرة عندها واحد الدور نتاع انها كدير لي هذيك لا كوموند ديالي، كتحققها لي جرافيكمون. لان ممكن نستخدم الحاسوب بدون استخدام الفأرة، ولكن هذا الاستخدام الحاسوب بدون فأرة تيحتاج واحد المعرفة شويه افونسي في الانفورماتيك، نظرا للصعوبة تاع استخدام الحاسوب بدون فأرة. اما فيما يخص الوحده المركزيه وهي اليونيتي سنترال، يعني هي التسميه ديالها كتسمى الوحده المركزيه. ماذا يعني الوحده المركزيه؟ اي يعني الوحده اللي كتحكم في جميع عمليات الحاسوب. الوحده المركزيه كما كتشوفوا في الصوره كتحتوي على بزاف نتاع المكونات اللي كتحكم ليا في الحاسوب، كتحكم ليا في التخزين تاع الحاسوب، كتحكم ليا في السرعه نتاع الحاسوب. الوحده المركزيه كما كتشوفوا في الصوره كتكون بزاف تاع المكونات. هاد المكونات اللي هي اساسيه اهمها هي الكارت مير، هي ديك السيركوي اللي كتربط ما بين جميع مكونات الحاسوب. تيجي موراها ميكرو بروسيسور هو العقل نتاع الحاسوب. مازال غادي نشوفوا كيفاش تيجري المعلومات ديالو، كيفاش تيخدم، لانه هو تيخدم بواحد السرعه كبيره هو تيجري لي زانفورماسيون سور اورديناتور. وكاينه كذلك لا ميموار روم اللي هي ريد اونلي ميموري.
هاد الميموار روم اللي متعلقه بالمصنع اللي كيحطها المصنع في اي حاسوب باش يحط فيها واحد السيستم ما يمكنش للمستعمل انه يموديفي فيه، ما يمكنش يبدل فيه شي حاجه، لان هاد السيستم هو اللي كيجيري لينا كاع الماتيريال وكيتيستيه وكيخدم في الديماراج تاع الاورديناتور. كاين لا ميموار رام راندوم اكسيس ميموري، هاد الميموار هي لا ميموار فيف اللي مسؤوله عن البرامج المفتوحه على الحاسوب، يعني هي اللي كتجيري ليا الكميه تاع البرامج اللي يمكن ليا نفتح في نفس اللحظه في الحاسوب ديالي. وكاين كذلك ديسك دور اللي هو المخزن اللي كنخزنوا فيه المعلومات ديالنا وكنخزنوا فيه نظام التشغيل سيستم ديكسبلوطاسيون، اي حاجه خاصه بنا ممكن نموديفيو فيه، ممكن نزيدو فيه، ممكن نقصو. كذلك كاين كارت جرافيك. كارت جرافيك هي البطاقه المسؤوله عن الصوره اللي كتاخذ ديك المعلومات من الحاسوب عن طريق كودات وكترجمها وكتعطيها ليا عن طريق صوره في الشاشه. كذلك كاين مكونات اخرى بحال لاكارت سون. لاكارت سون هي اللي كتعطينا الصوت، كذلك كتاخدو من الحاسوب عن طريق كودات، ولا كتاخدو من عندي انا عن طريق صوت وكترجمو وكتعطيه للحاسوب عن طريق كودات، ولا كتاخدو من الحاسوب عن طريق كودات وكترجمو وكتعطيه ليا انا كصوت. هناك كذلك لاكارت ريزو. كارت ريزو هي مسؤولة عن الانترنت او مسؤولة عن الريزو بصفة عامة، وهي فيها انواع متعددة. وهناك كذلك لا بواط داليمونطاسيون. بواط داليمونطاسيون هي علبة التغذية، أي علبة مسؤولة عن تغذية جميع مكونات الحاسوب، تغذيتها بالتوتر المناسب لها، يعني كل مكون من الحاسوب تعطيه التوتر اللي غيشتغل به، لأن الحاسوب عنده بزاف المكونات وكل مكون تحتاج واحد التوتر معين، يعني تاخد 200 التوتر تاع 220 فولت وكتحول بزاف تاع التوترات 3 5 6 12 فولت باش تعطيها لكل مكون على حده. بعد ما شرحنا الوحده المركزيه وحاسوب المكتب مناش تيتكون، غادي نرجعوا باش نعطيو شرح بسيط على حاسوب المتنقل اللي هو بي سي بورطابل، والمكونات ديالو هما نفس المكونات. فاش يختلفوا فقط هي في الحجم نتاع الحاسوب، لان هذاك متنقل والاخر حاسوب تيكون في البيرو. بالنسبه للحاسوب المتنقل كما كتشوفوا في الصوره كيتكون كيتكون من الوحده المركزيه. كذلك الوحده المركزيه هي اللي كتكون تحت الكلافي، يعني اي حاجه ذكرناها في الوحده المركزيه نتاع الهاتف نتاع الحاسوب، حاسوب المكتب هي كذلك كاينه في الحاسوب المتنقل في الوحده المركزيه. كيتكون كذلك من كلافي اللي هما لوحه المفاتيح تكون فوق الوحده المركزيه كما كتشوفوا في الصوره. كيتكون كذلك من ان بافي تاكتيل. هذه هي الفأرة ديالو، تتكون عبارة عن واحد اللوحة لوحة ملموسة بهذه العبارة، يعني فقط في عوض ما ناخذ السوري في يدينا ونحركوها كما بينا، تنحركو فقط الاصابع ديالنا فوق هذيك اللوحة الملموسة وكتمركز لينا الفأرة في المكان اللي بغينا. كما كتكون كذلك من الشاشة اللي هي جات في الجهه الاخرى، يعني هو الحاسوب المتنقل عباره داير بحال شي باب تيتحل هكا. كاين تحت الوحده المركزيه والكلافي ولا سوري والفوق في الجهه الاخرى كاينه الشاشه. غادي نرجعوا بعجاله باش نبين لكم كل مكون من مكونات الحاسوب ونعطيكم الصوره ديالو باش تعرفوه وتعرفوا كيفاش المصنع حط هاد المكونات. غادي نبداو بالبطاقه الام كما كتشوفوا في الصوره، هي على هاد الشكل. كتكون بزاف
بزاف نتاع لي كونيكتور دايرين بها، هادو هما اللي كيربطوها كما تنقولوا بالمكونات الخارجيه نتاع الحاسوب، وكتكون كذلك من بزاف نتاع المكونات الصغيره الالكترونيه الصغيره، لان هاد المكونات هي اللي كتحكم في الكهرباء في وسط هاد البطاقه الام، وكتحكم في بزاف نتاع الحاجات كذلك. كما تتشوفوا في الصوره البطاقه الام كتكون بزاف نتاع لي بور. كاين لي بور بي سي اي اللي ممكن نزيدو فيهم كارت جرافيك، نزيدو فيهم كارت ريزون، نزيدو فيهم بزاف نتاع المكونات. كتكون من دي كونيكتور. لي كونيكتور هادوك لي كونيكتور تيتمركزو في واحد المكان، تيكونوا مجموعين كلهم في نفس المكان، تيكون فيهم الكونيكتور هو واصل. تيكون دي كونيكتور نتاع لا كارت سون، تيكون نتاع لا كارت ريزو، تيكون نتاع لا كارت جرافيك، تيكونوا لي كونيكتور تيكونوا لي بور سيري، لي بور باراليل. هادو كلهم هاد لي كونيكتور يعني كما قلت ممكن نزيد كارت جرافيك في البيسي، ولكن لا كارت مير تيكون فيها ديجا المصنع دار فيها كارت جرافيك دو باز بازيك. فهادي ممكن نبغي انا واحد لي بيرفورمانس زايدين شويه تنزيد كارت جرافيك اخرى، ولا كنزيد كارت ريزو اخرى، ولا كنزيد كارت ويفي، ولا المهم عندي هادوك لي بور بي سي اي فاش نزيدهم. كما كنشوفوا واحد السيبور بور بروسيسور، هذيك البيضه هي سي ان سيبور بور بروسيسور تيتحط فيها البروسيسور. هذاك هو المكان نتاع العقل نتاع الحاسوب. وكذلك تنشوفوا واحد لي سيبور تاع لي ميموار فيف. ميموار فيف هي لا رام، هادوك لي سيبور تنخشيو فيهم لي رام تما هي البلاصه ديالهم. كاينين دي بور اي دي يو تيتبرونشا معاهم ديسك دور ولا ليكتور سي دي، وكاينين لي بور ساتا حتى هما كذلك تيتبرونشا معاهم ديسك دور وليكتور سي دي. بالنسبه للبروسيسور اللي هو العقل المدبر كيف بغينا نقولوا، البروسيسور هو تيكون على هذا الشكل. تيكون واحد بحال لوحه الكترونيه، وفيها تيكون بعض المرات يا اما واحد السنينات، ولا تيكون بحال هذا الشكل هذا كما شفتوا الشكل الاول. وغالبا ما تيكون كاع الموصلات البروسيسور تتكونوا من واحد لالياج تاع الذهب، لان الذهب هو الاكثر موصليه، وهو المعدن اللي ممكن يجري لي هذوك الكميه تاع لي زوبيراسيون اللي بيديرهم البروسيسور. غالبا ما تيكون من الياج تاع الذهب. وكما كنشوفوا هذا هو النوع الثاني تاع البروسيسور اللي تكون فيه سنينات. هذا كذلك هذوك السنينات غالبا ما تيكونوا حتى هما من واحد الخليط من الذهب، لان الذهب هو اكثر موصليه، اكثر معادن موصليه. كذلك كما كنشوفوا هادو ثلاثه نتاع الانواع تاع لي بروسيسور. بالنسبه لي بروسيسور اللي كانوا شحال هادي كانوا بحال هاد اللي كاين في الفوق. لي بروسيسور اللي ولاو جداد هما اللي كنشوفوا في الاسفل. غادي ندوزو كذلك باش نوضحوا لكم اشنا هي لا ميموار مورت. هي لا روم، لا ميموار مورت. كاين لا ميموار فيف، لا ميموار مورت. لا روم تتكون على هذا الشكل سيركوي، حتى هي كذلك هي عباره عن سيتان سيركوي الكترونيك اللي كيجي المصنع وكيدير فيه واحد السيستم، وما كيعطيكش الاحقيه باش تموديفي فيه ولا تمسحو، لان هذا السيستم هو اللي كيتحكم ليا في المكونات نتاع الحاسوب، هو اللي كيعمل ليها تيست، وهو اللي كيبدا الديماراج تاع الاورديناتور. اللي هذا الديماراج كذلك غادي نتكلموا عليه في فيديو ان شاء الله قادم. ولا ميموار مورت كما تنشوفوا في الصوره هي لا روم، عندها اشكال متعدده، ماشي بطبيعه الحال نفس الشكل، ولكن اون جينيرال تتكون بحال هذا الشكل هذا اللي شفنا. وهي كذلك انواع متعدده، حتى المصنع عارف يصنع منها انواع متعدده. ممكن كاين انواع ممكن نعاودو نبروغراميوها، كاين انواع ممكن نعاودو نديرو فيها شي حاجات اخرين، ولكن في اغلب الحواسيب تلقاو لا ميموار مورت ار او ام روم ريد اونلي ميموري. كاينه بروم، كاينه اي بروم، وكاينه اي بروم. الان بالنسبه لا ميموار فيف اللي هي لا رام تكون على هذا الشكل هذا اللي كنشوفوه في الصوره.
كاين جوج انواع تاع لي رام. كاين انواع بالنسبه ماشي جوج الانواع، كاين جوج تاع الاحجام تاع لي رام، لان انواع كاينه بزاف. جوج الاحجام تاع لي رام، كاين الحجم الصغير اللي كنشوفوه على في الصوره هو بالنسبه للحواسب المتنقله، وكاين الحجم الكبير اللي هو بالنسبه للحواسب الثابته ولا حاسوب المكتب. بالنسبه للانواع تاع لي رام كاينين بزاف الانواع. كاين دي رام وكاين اس دي رام. اس دي رام هي التكنولوجيا القديمه تاع لي رام. يعني ما بقاوش يستعملوها المصنعين حاليا، كانت في الحواسب القديمه. اما بالنسبه للدي رام فهي التقنيه الجديده، وفيها كذلك بزاف تاع الانواع. دي رام 1 2 3 و 4 كذلك، لان خرجت دي رام 4. المهم كاين جوج نتاع الاحجام صغيره وكبيره، وكاين بزاف تاع الانواع اس دي و دي دي و دي دي رام فيها 4 نتاع الانواع. بالنسبه لوحده التخزين ولا كما تنقول كما تنعرفوه باللغه الفرنسيه ديسك دور هارد درايف. وحده التخزين هي الوحده اللي كنخزنوا فيها البرامج ديالنا، وكنخزنوا فيها حتى نظام التشغيل تاع الحاسوب، وكنخزنوا فيها الصور ديالنا، وكنخزنوا فيها اي حاجه شخصيه ديالنا ممكن نخزنوها في وحده التخزين. وحده التخزين كت عندها الوحده ديالها هي جيجا اوكتي ولا جيجا بايت ولا تيرا اوكتي ولا تيرا بايت. المهم هادو غادي نطرقوا لهم في فيديوهات اخرى ان شاء الله. بالنسبه لوحده التخزين كاين فيها بزاف حتى هي. كاين الكبيره اللي كتستعمل الحواسيب الثابته، وكاين الصغيره اللي كتستعمل الحواسيب النقاله. بحال دابا عندي مثال نتاع حاسوب نتاع ديسك دور صغير تاع حاسوب متنقل، تيكون على هذا الشكل هذا وفي هذا الحجم هذا. وكاين نوع اخر. هادو تيتسموا هادو جوج انواع مختلفه. هذا كيتسمى ديسك دور ساتا اللي هما تقنيه كذلك جديده، وهادو لي ديسك دور اي دي يو تقنيه قديمه كانت تستعمل في الحواسيب القديمه. وكاين تقنيه جديده واللي هي اللي ولات تستعمل حاليا، كاين اس اس دي. كاين ديسك دور اس اس دي اللي هو كذلك تقنيه جديده. بالنسبه للديسك دور كاين كذلك بحال هذا الشكل هذا كيتسمى ديسك دور اكسترن. هذا الديسك دور ممكن ما يكونش داخل الحاسوب، هذا تنكون تنحملو معايا تندير فيه المعلومات ديالي، تندير فيه اي حاجه متعلقه بيا والحاجات اللي ما بغيتهمش يضيعوا ليا من الحاسوب. وقت ما التجأت باش ندير فيه شي تسجيل ولا شي حاجه كنبرونشيه مع الحاسوب ديالي، كنسجل فيه المعلومات اللي محتاج انني نسجل فيه. بالنسبه للمكون الاخر اللي بغينا نتحدثوا عليه هو لاكارت جرافيك. لاكارت جرافيك تختلف من حاسوب لاخر. بالنسبه كاين لي كارت جرافيك اللي كتكون لاصقه في الكارت مير، وكاين لي كارت جرافيك ديكستونسيون كنزيدوها حنايا في لي بور بي سي اي كما قلنا. بالنسبه للكارت جرافيك كما كتشوفوا في الصوره، هذه هي الكارت جرافيك اللي كتكون لاصقه في الحاسوب. هي بصفه عامه تتكون في الكارت مير، تكون لاصقه في الكارت مير. وهذه هي البطاقه اللي كتحكم لينا في الصوره وكتحكم لينا في لي فيديو لا كاليتي تاع لي فيديو. هذا كذلك واحد النوع اخر، ماشي نوع اخر انما هذه هي الصوره نتاع الكارت جرافيك. يعني مفروقه على الكارت مير هكا تتكون كما شفتوا. هذا هو الشكل ديالها. وكذلك هذه هي الكارت جرافيك اللي كارت جرافيك ديكستونسيون اللي كتبرونشا في لي بور بي سي اي. هذه كتزاد في لي بي سي بوست، باش مثلا الا كانت عندك المصنع عطاك في الكارت مير واحد الكارت جرافيك اللي الامكانيات ديالها ماشي كبيره، ممكن انني نزيد كارت جرافيك ديكستونسيون بحال هكا تنبرونشيها في لي بور بي سي اي وكيتزادوني الامكانيات، يعني لي بيرفورمانس نتاع الجرافيك في الحاسوب ديالي. منساوش كذلك باش نطرقوا البطاقه كيفاش لاكارت ريزو. لاكارت ريزو هي المسؤوله عن الريزو، يعني الواي فاي وعلى كذلك ايثرنت.
هي لا كارت ريزو. كما قلنا تتنقسم لجوج، كاين لا كارت ريزو سون فيل الى لا كارت ريزو كابلي. لا كارت ريزو كابلي هي تنسميوها كارت ريزو ايثرنت. كذلك كاين بزاف تاع الانواع تاع لي كارت ريزو. كاين كذلك لي كارت ريزو اكسترن بحال لي كارت ريزو ويفي اكسترن اللي كنبرونشيو مع الحاسوب ديالنا عن طريق لي بور يو اس بي. بالنسبه لي كارت ريزو كما تنشوفوا في الصوره، كاينه رقم واحد هي لا كارت ريزو كابلي، يعني لا كارت ريزو ايثرنت. هذه كما كنشوفوا اصلا المصنع نتاع لي بيسي بوست تيخرج لينا مع كل بيسي في كارت مير واحد لا كارت ريزو فيكس. وهذه اللي كنشوفوا في الصوره هي عباره كما كتشوفوا هي عباره عن كارت ريزو ديكستونسيون، يعني حتى هي كنزيدوها في دوك لي بور اللي زايدين عندنا في كارت مير اللي ممكن نزيدو فيها. بالنسبه للرقم جوج هادو هما لي كارت ريزو اكسترن اللي قلنا. مثلا فاش يكون عندي واحد الحاسوب ما فيش كارت ريزو سون فيل، كناخد واحد لا كلي صغيره نتاع تسمى كلي ويفي. هادي كنزيدها في الحاسوب ديالي، كننزل البرنامج ديالها، وكيولي عندي البيسي مزود كذلك بطريقه كارت، يعني مزود بكارت ريزو سون فيل. كذلك كاين رقم 3 هي عباره عن كارت ريزو سون فيل، ولكن حتى هي كتبرونشا في لي بور بي سي اللي كنا شفنا في الكارت مير. هاد الكارت ريزو سون فيل كتبرونشا في لي بي سي فيكس، كتبرونشا في البور بي سي اي باش يولي فيه امكانيات باش حتى هو يستقبل الويفي. بالنسبه اللي كتشوفوا في الصوره رقم 4 هذيك هي لا كارت ريزو سون فيل نتاع الحاسوب المتنقل. كتكون على داك الشكل. الا لاحظتوا فيها واحد جوج نتاع لي زونتين الفوق، هاد جوج تاع لي زونتين تيتربطوا مع واحد جوج تاع الاسلاك تيكونوا في الحاسوب المتنقل وتيطلعوا لجهه الشاشه باش يكون هذوك هما لانتيرات ديالها. هذه كما قلت لكم هي لا كارت ريزو سون فيل تاع الحاسوب المتنقل. اخيرا غادي نتحدثوا على المكون اللي كيجيري لينا الكهرباء داخل الحاسوب، اللي هو لا بواط داليمونطاسيون، يعني علبه الكهرباء ولا علبه التغذيه. هاد العلبه تتنقسم الى قسمين، يعني فيها جوج الانواع. كاين علبه التغذيه اللي متعلقه بالحاسوب الثابت، وكاين تاع الحاسوب المتنقل. كما كنشوفوا في الصوره هادو هما جوج الانواع اللي كاينين عندنا تاع علبه التغذيه. بالنسبه للحاسوب الثابت هي اللي كاينه في الصوره في الفوق، وهاد العلبه التغذيه فيها بزاف نتاع الرؤوس، كل راس شحال تيخرج لينا نتاع الفولتاج، شحال تيخرج لنا تاع التوتر، لان كما قلنا مكونات نتاع الحاسوب عندها اختلاف في التوترات اللي كتشتغل بها. بالنسبه لعلبه التغذيه بالنسبه للحاسوب، وهاد العلبه التغذيه بالنسبه لداك الحاسوب الثابت تتكون داخل الوحده المركزيه، تتكون مزيره بليفيس داخل الوحده المركزيه، يعني ثابته في وسط الوحده المركزيه. اما بالنسبه للهاتف بالنسبه للحاسوب المتنقل فهناك كما تشوفوا في الصوره في الاسفل اللي كنقولوا ليه حنا شارجور، وهو كذلك علبه تاع التغذيه، هو اللي كيزود كياخذ ليا التوتر الكهربائي تاع 220 فولت وكيحولو الى توتر اللي الحاسوب تيشتغل به. بالنسبه لهاد العلبه التغذيه تتكون خارج الحاسوب، لان الحاسوب متنقل بطبيعه الحال. المصنع قلب الماكسيموم باش ينقص من لي كومبوزون ديالو ويديرهم في الخارج ديالو، وكتكون خارج الحاسوب كتبرونشا مع البريز، وهي اللي كتعمل طريقه تقوم بتحويل التوتر الكهربائي من 220 للتوتر اللي كيشتغل به الحاسوب بدون اغفال كذلك ان هناك بطاريه داخل الحاسوب، هي اللي كذلك الا ما كانتش هاد علبه الا ما كانش هاد لي شارجور هي اللي كتعطي التغذيه للحاسوب. وإلا كان
الحاسوب تحت يعني مكونيكتي بالشارجور، تقوم بشحن هذه البطاريه، لان تتحتفظ بالشحن البطاريه حتى لحاله انها ما كاينش الكهرباء ولا ما موصولاش بالشاحن الكهربائي. وهكذا خوتي خواتاتي كنكونوا حاولنا نتعرفوا على المكونات نتاع الحاسوب ديالنا، وما بقاش عندنا هذاك اللبس على المكونات نتاع الحاسوب، على الاقل نعرفوا الحاسوب ديالنا مناش يتكون، ولا وقع لينا شي مشكل نعرفوا مناش هذا المشكل. الى مثلا بعض المرات نقولها الحاسوب ديالي ثقيل، واش من الرام، واش من الديسك دور، واش من البروسيسور. المهم تنتمنى باش تكون عطاتكم واحد الافاده على الاقل تعرفوا غير هذيك الاله اللي كاينه بين يديكم، سواء حاسوب، سواء هاتف نقال، سواء لوحه الكترونيه، تعرفوا كيفاش تشتغل، تعرفوا المكونات ديالها، تعرفوا الدور تاع كل مكون. وتنتمنى باش تكونوا استفدتوا مزيان من هذا الفيديو، وكنتمنى باش اللي عنده شي تساؤل يطرحوه عليا في هذا الموضوع هذا. ما حدنا باقيين في هذا الموضوع نعاود نشرحوه مزيان، لان ضروري الانسان تكون عنده حاسوب في البيت ديالو، ولا على الاقل عنده واحد الهاتف نقال في البيت ديالو. تنتمنى كذلك ما تبخلوش عنا بالراي ديالكم في الفيديو واللايك ديالكم، وكنتمنى باش نكون يعني قدمت لكم شي حاجه اللي فادتكم، ما نكونش طولت عليكم بالهضره بزاف. ولكن هاد المواضيع نتاع الانفورماتيك فيها ما يتقال، وباقي ان شاء الله باقي الكثير. حنايا في البدايه، نتسنى مساندتكم باش نكون محفز ديما باش ندير فيديوهات اخرى، وممكن ندوزو مواضيع اخرى اللي تكون اهم من هذه المواضيع. ولكن كما قلنا دقه غادي نبداو من الصفر، وغادي نكملوا ان شاء الله حتى نوصلوا للاهم. وكنتمنى لكم عواشر مبروكه، الى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.